السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اهلا متابعين، يا رب تكونوا بخير. معاكم منوعات دودو ابراهيم. وقبل ما نبدأ الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. هنعمل النهاردة البانيه المقرمش زي ما احنا شايفين، بانيه الفراخ في القلاية الهوائية. والقلاية الهوائية سبق وقدمنا فيها حاجات كتير ووصفات كتير مسقعة بالقلاية الهوائية. عملنا الحواوشي في القلاية الهوائية، عملنا السمك والبطاطس والبتنجان في القلاية الهوائية، والسمك المقلي في القلاية الهوائية، وعملنا ريفيو عن القلاية الهوائية. بتمنى ان هو كل الحاجات دي هسيبها لكم في قائمة تشغيل في صندوق الوصف. يلا بينا نبدأ. زي ما احنا شايفين جميلة ازاي الوصفة. جبت نص كيلو فراخ، طبعا تبع الكمية بتاعتك، لو عايزة تجيبها اكتر بتجيبها اكتر. طلعت مقرمشة وجميلة وطعمها جميل. نجيب مع الفراخ وجبنا دوريتوس، عملنا جزء بالدوريتوس وجزء بالفيجيتار، معاهم دقيق ومعاهم نشا. النشا بيخلي معلقتين نشا بس هيخلي الفراخ في حتة تانية، يخليها مقرمشة وجميلة، طرية من جوه ومقرمشة من بره. كمان الفراخ بتاعتنا بتجيبيها وتحطيها قبل ما نبدأ خالص، حطيتها في زبادي بيطريها. وبعدين نبدأ الوصفة بتاعتنا زي ما احنا شايفين. هنجيب اهو ادي الفراخ بتاعتنا الفيليه، ممكن تجيب صدور فراخ وتقطعيها برضو وتخليها رقيقة، ونحط لها التوابل زي ما احنا شايفين. فلفل اسود وبابريكا، معاهم فص حبهان بتشيلوا منه القشر بتاعه، بيديلها برضو ريحة حلوة. معاهم بهارات الفراخ او السبع بهارات سواء ده او ده، ومعاهم نص معلقة صغيرة كمون، وطبعا توم باودر وبصل باودر. بتتبلي الفراخ بتاعتك وطبعا معاها ملح، وبتحطيها في التلاجة شوية كل ما تاخد من التتبيلة. وياريت لو عملتها قبلها بيوم، كل ما يبقى وتحطيها على رف التلاجة كل ما يكون افضل. بص تلاقي الفراخ بتاعتك طرت خالص. وهنحط بعد ما تطلع من التلاجة حطينا لها، هنحط لها معلقتين صلصة بيدولها طعم جميل جدا. وقدامك بيضتين اهو. الدوريتوس طبعا بيبقى كبير، بكسره خليه صغير. هنعمل جزء بالدوريتوس وجزء بالفيجيتار. وطبعا زي ما احنا شايفين الدقيق وعليه معلقتين نشا والبيض معانا. الاول بنحط الفراخ بتاعتنا بعد ما طلعت من التلاجة، بتحطيها في قلب الدقيق، وبعدين تروحي بيها على البيض. وبعد البيض بتديها من الدوريتوس، وبعدين تحطها في الطبق، وهكذا. يعني تفضلي تعملي نفس الحكاية. وبعدين حبيت اعمل بالفيجيتار بعد ما خلصت الدوريتوس، عملت بالفيجيتار برضو طعمه جميل ويخليها مرمشة وجميلة. بس صراحة في ناس بتحب الفيجيتار الحار، لكن احنا عملنا بالفيجيتار العادي. بنحط طبعا فلفل اسود، لكن اهو الفيجيتار اهو.
عايزة اعمل بجزء. وطبعا بعد ما برضو بنسيبها في التلاجة. كل ما تسيبيها في التلاجة بعد ما بيمسك فيها التتبيلة اللي انت عملتيها مع النشا مع الدقيق مع الفيجيتار، كل ده بيديلها طعم حلو. وهنجيب بدل ما نحط في الزيت والمقلاية، هنعملها في القلاية الهوائية، لا زيوت وصحية طبعا جدا. والقلاية الهوائية استخداماتها حلوة وكتير، بتخليكي ما بتستهلكيش زيت خالص، لان بتمسحي بس بالفرشة. زي ما احنا شايفين بنحط في البيض ونحط في الدقيق والبقسماط الفيجيتار قصدي مع النشا، وتكرري نفس الحكاية، بيض وفيجيتار مع دقيق ونشا لغاية ما تخلصي الكمية بتاعتك. وتعملي عليها بالفرشة، تمسحي عليها بالفرشة قبل ما تدخليها القلاية الهوائية. هنعمل كمان جنبها بطاطس. طبعا معروف ان الاكلة دي بيبقى جنبها بطاطس بعيش. زي ما احنا شايفين بتخلي البطاطس لونها ذهبي وجميلة جدا بدون زيت. نحط عليها بس معلقة خل وملح، هتديكي طعم جميل للبطاطس ومقرمشة. بعدين هنحط الفراخ بتاعتنا في القلاية زي ما احنا شايفين، بعد ما حطينا لها كل المكونات اللي قلنا عليها من بيض وفيجيتار ونشا ودقيق. هتخرج لنا بالشكل الجميل اللي احنا هنشوفه. طبعا بتعملها على الجنب اول ما تلاقي الجنب الاولاني احمر بتقلبها على الجنب التاني، وتظبطي الحرارة على 180 والدقايق بتاعتها على طبعا اللحمة، على قصدي الفراخ. كل حاجة ولها حاجة، الفراخ لها جنب واللحمة لها جنب والبطاطس لها جنب. بتمنى الفيديو يعجبكم، ولو وصلت معايا للنقطة دي ما تنسنيش في اللايك، لان اللايك بيرفع من الفيديو ووصله لأكبر عدد من الناس. شايفين شكلها جميل ازاي، طرية من جوه ومقرمشة من بره. بشكر كل اللي بيدخل عندي، بشكر كل اللي بيكتب لي تعليق ولو حتى بسيط. بحبكم كلكم واتمنى لكم الخير دايما. يا ريت ما تنسوش قناتي على اليوتيوب بمنوعات دودو ابراهيم، والتيك توك والانستجرام والفيسبوك والتويتر منوعات دودو ابراهيم. بتمنى لكم كل خير وصحة وسعادة، يا رب كلكم تحققوا كل اللي نفسكم فيه. بتمنى لكم كل النجاح بإذن الله، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.